احضر لك انا اليوم. منو قال؟ منو قال؟ هاي شنو شلون؟ لا ماكو. تحب الشعر؟ لا انا اكتب. حلو. إيه. يلا لعد اليوم سمعنا. غزل تريدين؟ كيفك انت وذوقك. ابو ذيومه. يلا. يقول شفته انا اللي حبيته بس بالحلم شفته، شو صبرني بعد ما انا شفته بس خدوده بس خليت شفته لين تنقطع عسل تاذيني هي. هاي ابو ذي فدوى العمر. صح لسانك. اكو واحد عندنا عنده لياقه بدنية قال لي يعني يركض هسه هنا وما يقدر. لا خلينا نسوي لنا شناو 5. 5 والله قليلات. لا قليلات 5 مو مشكلة، بس المشكلة شنو المكان ما يساعد. لا المكان يساعد واحنا ماخذين كل حكاية ونصور. شوف احنا لو نادي رياضي تدلين بس لازم نسوي لنا شغله. شلون؟ تمام. شو نسوي لين؟ زين نسألك سؤال. تسأليني يعني؟ يلا سألني. منو افضل لاعب على مستوى العالم بالتنس؟ بالتنس؟ أيه. لا انا اتذكر لاعبه ماريا شرابوفا. ماريا شرابوفا روسية. وطلعوها لان كانت تاخذ منشطات. زين منو غريمته؟ غريمته منو؟ ما عليه بغريمته جاوبتك اني. لازم هو جائزة منه بعد. مو اخذ الجائزة لازم 10 منه.